السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم لي ديتاي ديال لوطيل اللي مشينا ليه في اورلاندو اون فلوريد. يلا خليكم معايا باش تشوفوا التفاصيل. اول حاجه غنوريكم هي الاكستيريور ديال لوطيل، من بعد غادي ندخلوا للداخل غنديروا دويره صغيره في اللوبي، ومن بعد غنوريكم لو بوفي ديال لو بتي ديجوني، وابري غنوريكم لا شومبر اللي خدينا كيفاش دايره. هنايا عندهم واحد لا بتيت تيراس، هنايا في الليل كيكونوا شاعلين داك الضوء وكيجي المنظر فريمون زوين. وهنا غادي ندخلوا نشوفوا عندهم حتى اون تيراس من اللور. هنا غندخلوا نشوفوا اللابي. اللابي عندهم تري مودرن، سوبر مودرن، فريمون زوين. هنايا كاينين واحد الكمبيوترز باش تشيكي لي زيميل وداكشي، كيقدر الواحد يجلس هنا ويتشيكي لي زيميل ديالو. هنا كيقول لك سي تو فو علي سور انترنت ولا تمشي للسوشيال ميديا، فيسبوك وانستغرام وتويتر ولا شي حاجه اخرى. وهنا سي تو فو تشيكي تي ايميل. وهنا عندهم هاد لي 3 سكرين تاكتيل، كتبقى تقلب فيهم بحال دابا سي تو فو علي لشي بلاصه في المدينه، على حسب لا كاتيجوري اللي بغيتي، واش بغيتي شوبينغ ولا بغيتي لي ريستورون ولا شي حاجه ولا لي زاتراكسيون ولا شي حاجه اخرى، وكتختار هنا على حسب شحال البعد ديالها. دونك كتبقى واش 1 مايل ولا 10 مايلز ولا 20 مايلز، وكتختار لا كاتيجوري، ومن بعد هما كيقولوا لك فوالا، كيعطيوك لي البلايص اللي بوسيبل تمشي ليهم. هادو الحقيقه ما عمري ما قلبت فيهم ستي. اوكي، دونك هنا كيوريوك لوطيل زعما وشنو هما لي ديفيرونت شامبر اللي فيه، لي زعما لي ديفيرونت فوالا لي ديفيرون لي شامبر ولي وشنو كاين في لوطيل وشنو ثاني. هاد كونيكت حق انا هادو عاد غنديكوفريهم، ما عمري ما شفتهم. هادو كتكون عندهم واحد لي سوسات هنايا في لا ريسبسيون، البنات ديما كل نهار كيمشيو كيجريو كياخذوهم. هادي كونيكت ما عرفتش حتى هي شنو هي، جو نسي با، انا كنديكوفري معاكم اون ميم طون. كريت هادي لا بغا، هادي باش يلعبوا الدراري الصغار، بحال خاصني نوريها لبناتي. دونك تو بروش بوس انا ايسايا معاكم بوغ لا بروميير فوا. فوالا لا بغاو الدراري يبقاو يلعبوا، سي سامبا سا. وصافي عندهم هنا عاوتاني ان اوتر بيسي، تاع بيسي ولا سي اون تابلت بلوتو، حتى هي فيها لا ميم شوز. وهذه هي الكليسه اللي حدا، دونك عندك لونطري هنايا، وعندك هاد الاريا، هاد السيرين اريا هنايا، وكاينه الريسبشن تما، وكاين عاوتاني هادو حدا اخرين. وهذه اللي هي كتعجبني بزاف، سورتو في الليل كيعجبني، كنجي كنجلس تماكن وكتبقى تشوف داك ما عرفتش كيبانوا برا، كاينين عاوتاني داك الضوء معلقينهم، سي ايبر مودرن. هاد لوطيل كيما قلت لكم راه مازال جديد، واورلاندو الواحد اللي يجي ليها يبقى يقلب، راه ديما كيبنيو مع سي اون فيل تري توريستيك، ديما كيبقاو يقلبوا، ديما كيبقاو يبنيو لي زوطيل جداد. هذا يمكن عنده شي عام ونص ولا شي حاجه، وتيكون لو ميم بري لهادوك لي زوطيل اللي لا ميم كاتيجوري ديالو كيكونوا قدام. دونك الواحد قبل ما يجي لاورلاندو ولا اي فيل تري توريستيك، مي انا سورتو شفتها في اورلاندو، تيضلوا يبنيو لي زوطيل جداد. دونك تتجلس في ان اوتيل كي ني با تري تري شير، مي كي فريمون جديد ومصايب مزيان وسي اغريابل باش الواحد كيخرج وكتشوف اللابي بحال هكا، ولا كتجي لا شامبر ديالك تيكون كلشي جديد، لا سال دو بان نقيه، كلشي مازال مزيان. دونك الواحد يقلب، الا كنتو غتجيو لاورلاندو قلبوا على لي زوطيل جداد. وانا ديما كنجلس في لي زوطيل ديال ماريوت، كيكونوا هما اللي كيجوني كيبنيو بزاف ديال لي زوطيل، ولي زوطيل ديالهم زوينين. وهنا سي هذيك الجهه لهيها، هذيك الجهه لها هي فين كنفطروا، كاين البوفيه ديال الفطور، وانا غنوريه لكم. وكما شفتوا كلشي عندهم فريمون مازال نقي، ومازال سي ايبر اغريابل. كتنوض في الصباح وكتلقى داكشي بحال هكا، ماشي بعد المرات كتمشي لشي اوتيل كتقول هل وقتاش نرجع بحالي. صافي دونك دابا اجي نوريكم هنا عندهم لا سال دو سبور. الحقيقه ما عمري ما مشيت ليها، انا في لي فاكونس كنجريو غير مور البنات، ما كنقدروش كاع ديجا هذاك راه سبور. البارح راه مشينا للانيمال كينغدوم، نهار كله حنا كنتمشاو تقريبا. دونك هنا غنخرج نوريكم الاكستيريور ديال لوطيل. عندهم هنا في اورلاندو عندهم لا فيردور بزاف. كاين هنا واحد لو بتي جو ديال لي زانفون.
وهذه في الحقيقه كيعجبني نجلس حداها، ولكن كنخاف مع كيقول لك هنايا عندهم سنيكس. كنخاف فريمون بزاف. هنا كاين عندهم جليسات بحال هكا. وهذه سي سوبر اغريابل الواحد يجلس هنايا، وفي الليل كيكونوا شاعلين هاد الضواو، وكتجي البلاصه فريمون زوينه. كيبقاو يبانوا لك غير هاد الضواو هكا شاعلين، تجي فريمون زوينه. وتما كاينه لا بيسين، عندهم لا بيسين صغيره، ايزون با اون تري غروند بيسين باسكو لوتيل راه ماشي اوتيل كبير بزاف. هنا عندهم واحد لو جو ديال لي زيشاك. وهاد البلاصه فيها الباربيكيوز مع لوتيل، فيه لي شامبر افيك كويزين. اللي بغى الليل يجي يصايب الباربيكيو راسو، يشري داكشي الباربيكيو ويصايبو راسو. هنايا سي بوسيبل، كتقدر تجي هنا. وهذه هي البول ديالهم. عندهم لا بيسين ما فارقاش بزاف، دونك فريمون زوينه للدراري الصغار. وفيها هاد لي بتي جو هكا، هاد الوار جيمز ولا جو سي با كومون لي زابيل. ولا بيسين فريمون نقيه، وكلشي عندهم مازال نقي. هذه هي لافونتاج ديال الاوتيل، يكون جديد، كيكون كلشي فريمون مازال هو هذاك. وصافي هذه هي الدويره الصغيره اللي بغيت ندير معكم في لوتيل. الا كانوا عندكم دي كيسيون على اورلاندو، اللي بغى يجي اون فاكونس، ولا اللي بغى شي حاجه على لي زوتيل وداكشي، سولني. انا جي في بوكو دو ريشيرش قبل ما نجيو هاد المره بوغ اورغانيزي لو فواياج. دونك الا كان عندكم دي كيسيون ما تنساوش تسولوني. هنا فين قلت لكم، ما عرفتش كتبان ولا لا. فوالا هاد اورلاندو كتشوف فيها هادي بزاف. تيقول لك هنا على ود عندهم الماء ان بو بارتو، عندهم لي كروكوديل بزاف، وكتبقى تشوف راه عندك هنايا danger alligators and snakes in the area. زعما وتشوف الناس كيتمشاو هنايا بحال راه ما كاين حتى شي حاجه. انا كنشوف هذا الحمي كيوقف عليا، مي ابارامون هنايا كيشوفوا الناس سنيكس وعندهم عاديه. انا غير على هادي ما نقدرش نسكن هنايا فرانشمون، كتخلعني فريمون بزاف. داكشي علاش في الليل ما كنقدرش، باش كنقول نقول زعما نجي نجلس هنايا مع البنات يلعبوا، ولا نبقى جالسه حدا الماء هنايا وفي هذا المنظر زوين فريمون كتقتلني الخلعه وكاع ما كنجلس. دونك فوالا ها هو لوتيل من برا. انا توتالور ندير لكم اون بيت فيديو على لا شامبر. وهذا هو لو بتي ديجوني اللي كيكون في لوتيل. سي ان بتي ديجوني بازيك، ولكن تيكون فيه زعما كاع داكشي اللي غادي يحتاجو الواحد. لي ياغورت، تيكونوا فيه لي زو، تيكونوا فيه لي فروي، لي فروماج، زعما تيكون فيه بوكو دو شوا. سي فري كو سي با ان تري غران بوفي، ولكن الحمد لله داكشي اللي غيخص الواحد. هنا كيكون فيه لافوان، وتقدر دير معاه دوطخ توبينغز. تيكون فيه لو بان، وهذوك لي ماشين فين لي توستر باش تسخنهم. عندهم حتى واحد لا ماشين ديال لي غوفر، دونك كتصايب لي غوفر ديالك سور بلاص. هي هذه، دونك كتاخذ داك لو ميلانج ديال لا بات ديال لي غوفر، وكتصايبها لراسك في لا ماشين. دونك تتخويها هنايا، ومن بعد كتقلب لا ماشين وكتسنى حتى كتخدم شي شويه لهذاك الفطور. كتسنى حتى كيتصايبوا دغيا واحد 3 ولا 4 مينوت، صافي تيكونوا لي غوفر موجودين. ها نتوما كيفاش كتشوفوا. خرجاني داكشي درت فيهم، قويت شويه داك لو ميلانج. وصافي هنا كيكون السيرابس، وتيكون
العسل اي تو سا والنوتيلا، ومهم داكشي كاع اللي كياكل الواحد في الفطور وصافي. وعندهم لوطخ بارتي اللي في لا بارتي فين كيجلس الواحد، هي هذه اللي فيها لي كافي. دونك عندك ديفيرون تيب دو كافي افيك لو ديكافييني، وتيكون الماء سخون الا بغى الواحد يصايب لو تي ديالو. وكاين ديفيرون تيب دو تي، كاين لو سكر، كاين لو ميال، زعما كاين كلشي الواحد باش يقاد الفطور ديالو. وكتقدر دير اما هادوك لي ماغز بحال هكا، ولا كدير الكاب العادي. وكاين بيان سور لو لي ولا كريم، وعندهم حتى لو لي دو صوجا، ولا بغيتي كاع تقدر دير ايس كافي بوحديتك. دونك فريمون كاين كلشي باش الواحد يفطر مزيان. هادي لا بارتي، هذيك لا سيكسيون فين تيكون فيها البريكفاست. هنا دابا صافي حتى البريكفاست ديالهم تيكون من 6 ل 9. تما كاين تيكون ديما الكافي موجود اللي بغى ياخذ الكافي ولا لو تي. وهنا هاد لي دو بورت هادو هما فين كيكونوا البوفي ديال البريكفاست. ودابا خليكم معايا باش نوريكم بلي ديتاي لا شامبر اللي خدينا كيفاش دايره. وصافي هنايا فين كاينين لي دو لي كيما عاد وريتكم. كاين هذا البلاكار هنايا، كاين هذا لو غران ميغوار هنايا شاد تقريبا حتى الارض. وهنا كاينه لا سال دو بان. دونك لا سال دو بان الي بوتيت، الي با تري غروند، ولكن الله يجعل البركه هذاك الشيء اللي خاص. هنايا كيما قلت لكم راه كاين شويه ديال الروينه، داكشي فيها مودرن ايبر كلين، ما كتشوف لا صدا لا حتى شي حاجه. كاين دي زوتيل بحال دابا كتشوف شويه ديال الصدا ولا شويه ديال سميتو. فريمون لوتيل مازال نيكل، مازال فريمون كله جديد، ما فيه والو. هاد كلشي عندهم لي سانيتير، كلشي نقي. دونك هنايا هاد البلاصه تيديروا لنا فيها لي سيرفيات. هنا عاوتاني فين كيتعلقوا هنا داكشي ديال لا بيسين ديال البنات. وهنايا لا دوش، هذا ما فيش اون بينوار. دونك الا قلتي حاجه كي ان بوين نيجاتيف هنايا سا سخي لا دوش. واخا انا وراجلي عجبتنا فريمون بزاف باسكو ووكين شاور. هانتوما كيما كتشوفوا الي ايبر براتيك بور الكبار وطالعه حتى للسقف. مي بور الدراري الصغار pour la douche c'est pas possible باش كدوش ليهم فريمون. انت كدوش وخاصك براتيكمون تدخل دوش معاهم. دونك هذا هو اللي غنقول لكم لو بوين اللي ماشي زوين في هذا لا شامبر. مي سينون الحمد لله كلشي زوين. وصافي هذا هو لا فان ديال لو فلوغ من لوتيل في اورلاندو. نتمنى يكون عجبكم اي سورتو يكون نفعكم. وإلا كان عندكم دي كيسيون على لي فواياج هنايا اون فلوريد ولا في اورلاندو سولوني. انا جي اورغانيزي نوتر بروبر فامي بلوزيور فواياج. هذا سي با لو بروميير ني لو دوزيام هنايا في اورلاندو. دونك سولوني وراه نجاوبكم، وداكشي اللي كنعرف راه نبارطاجيه معكم. يلا تنقول لكم لا بروشين فيديو ونهاركم مبروك. مع السلامه. باي.